النهاردة هنلتقي مع قصة المرأة التي دخلت النار بسبب هرة. هرة يعني قطة. ايه اللي حصل يا حبايبي؟ نحكي القصة بعد ما تصلي على حبيبك صلى الله عليه وآله وسلم. في يوم من الأيام كان في بني إسرائيل امرأة لكنها عندها قسوة في القلب، قلبها مش رحيم، ما كانش فيه رحمة في قلبها. والإنسان ما فيش أجمل في الدنيا من إن الإنسان ربنا يملأ قلبه بالرحمة، لأن النبي محمد صلى الله عليه وسلم ربنا وصفه وقال: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. خدوا بالكم، ما قالش رحمة للمسلمين، قال للعالمين. فالنبي صلى الله عليه وسلم رحمة للإنس والجن والمؤمن والكافر والطير والوحش والجماد والكائنات كلها. النبي صلى الله عليه وسلم رحمة للعالمين صلى الله عليه وآله وسلم. واحنا أسوتنا وقدوتنا حبايبي النبي محمد صلى الله عليه وسلم، ولذلك النبي وصانا وقال ايه؟ قال: ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء، من لا يرحم لا يرحم. يبقى إذن المسألة إن اللي عايز ربنا يرحمه لازم يرحم اللي حواليه، مش يرحم اللي حواليه إنه يرحم أمه وأبوه بس أو إخواته بس، لا، يرحم الدنيا كلها، يرحم الناس ويرحم الحيوانات ويرحم الطيور ويرحم كل الكائنات اللي حواليه عشان ربنا يكرمه ويفوز برحمة ربنا. الست دي بقى ما كانش في قلبها ريحة الرحمة، كانت كل يوم تخرج تأذي كل اللي حواليها. في يوم من الأيام وهي خارجة تقضي بعض الحوائج وتشتري بعض الحاجات، شافت قطة مسكينة عمالة بتصرخ من شدة الجوع والعطش، فراحت واخداها مودياها البيت. فالقطة ظنت إنها ما دام خدتها هتوديها البيت أكيد هتراعيها وأكيد هتأكلها وهتشربها زي ما كل الناس بتعمل مع القطط لما بياخدوها البيوت، شيء طبيعي. أنا واخد قطة عندي في البيت مثلا، يبقى أنا أكيد هأكلها وهشربها وأكيد هوفر لها الجو المناسب والمكان اللي هتنام فيه، وإن أنا ما أذيهاش ولا أضربهاش، لأن في النهاية هي كائن حي وحرام عليا إن أنا أذيه. لكن الست ديت عملت على غير العادة. عملت إيه؟ سابت القطة في البيت من غير لا أكل ولا شرب وراحت حبساها. طيب مش هتأكليها ولا تشربيها؟ براحتك، ما نقدرش نجبرك ان انت تأكليها ولا تشربيها، لكن على الأقل التزمي بأدنى حد من الإنسانية، ان انت تفتحي لها الباب وتسيبيها تخرج بره في الشارع تشوف رزقها وتدور على أي حاجة تاكلها عشان تقدر تعيش. أبدا، لا منها أكلتها وشربتها ولا منها سابتها تخرج بره البيت عشان تاكل وتشرب وتبحث عن رزقها. فضلت القطة تصرخ، وانتوا عارفين يا حبايبي صوت القطة لما بتجوع او تعطش او تكون حاسة بالخوف وعدم الامان، عارفين صوتها بتبقى عاملة ازاي؟ بتفضل تصرخ. فضلت القطة تصرخ ان تتحرك مشاعر هذه المرأة ان يصعب عليها القطة فتأكلها ولا تشربها ولا حتى تسيبها، لا يمكن ابدا. فضلت حبساها لحد ما القطة فضل صوتها يضعف شوية بشوية بشوية، وفي الاخر الصوت سكت خالص. الست استغربت، ايه اللي سكت القطة؟ ما كانت عمالة بتصرخ بقالها ساعات طويلة، ايه اللي حصل؟ دخلت على القطة لقت القطة ماتت من الجوع ومن العطش. المرأة ديت النبي صلى الله عليه وسلم بيحكي عنها، بيحكي انها يوم القيامة لما هتيجي ربنا هيدخلها النار. وقبل ما يدخلها النار النبي صلى الله عليه وسلم شاف منظر عجيب جدا للست ديت وهي بيتعمل فيها ايه في ارض المحشر قبل ما تخش النار، لا وبعد ما دخلت النار. النبي شاف الست ديت والقطة ديت اللي ماتت عندها في بيتها عمالة بتخمش بتخربش وشها وتعورها بضوافرها لانها سابتها جعانة وعطشانة لحد ما ماتت. فربنا يوم القيامة هيسلط على الست ديت القطة ديت اللي ماتت عندها ظلما وعدوانا من الجوع والعطش، هيسلط عليها تفضل تخربش في وشها لحد ما في الاخر خالص تدخل الست ديت النار بسبب ظلمها للقطة ديت. ده يدينا درس يا حبايبي ان الانسان لو ما كانش يقدر يكرم الحيوان اعزكم الله يا حبايبي فعلى الاقل ما يأذيهوش. ساعات بنشوف حبايبنا الحلوين ماشيين في الشارع يلاقوا كلب صغير يقوموا ماسكين طوب وحجارة ويقعدوا يرموه والكلب يصرخ وهم يضحكوا. طب بيضحكوا على ايه؟ بيضحكوا عشان قدروا ان هم ياخدوا الكلب ده كأنه حاجة بينشنوا عليها وعمالين يعوروا فيه. طب ده حلال ولا حرام؟ طبعا حرام يا حبايبي. يشوفوا قطة صغيرة
يروحوا رابطينها من رقبتها بحبل ويفضلوا يجرجروا فيها ويأذوها، والقطة رقبتها تتعور وتنزل دم وهم يضحكوا. حلال ولا حرام؟ طبعا حرام يا حبايبي. يبقى إذن ربنا حرم علينا الظلم، مش ظلم البشر بس يا حبايبي، وظلم حتى الدواب، وخصوصا الدواب الغليب الغلبانة الضعيفة اللي ما بتقدرش ان هي تنتصر لنفسها. كلب صغير هيعمل معنا ايه؟ ولا حاجة، ضعيف ما يقدرش حتى يدافع عن نفسه. فانت لما تأذيه هو مش يقدر يدافع عن نفسه، لكن في الله هيدافع عنه يوم القيامة. وممكن احنا عياذا بالله نتعاقب بسبب الكلب الصغير اللي بنأذيه ده. في قطة صغيرة لا تملك اي شيء، لا حول لها ولا قوة، لا تقدر تقف تضربنا ولا تقدر تقف تعورنا ولا تجري ورانا. كل اللي بتعمله انها بتصرخ وبتعيط، وفي النهاية ممكن تموت كمان بسبب اللي بنعمله فيها. يبقى اذا اما كناش نقدر نكرم الدواب الصغيرة ديت والحيوانات الصغيرة ديت وان احنا نأكلها ونشربها، فعلى الاقل ما نأذيهاش، نسيبها تأكل من الارض، تبحث عن رزقها، تبحث عن رزق اولادها. لان للأسف الشديد برضو يا جماعة بنلقي اللوم والعتاب على بعض الاهالي وعلى بعض الاسر. انا بنفسي شفت في يوم من الايام ام واقفة في بلكونة في الدور الثاني وولادها واقفين جنبها، واعزكم الله واحد راجل كبير في السن ماشي، وهي الام واقفة بتشاور لاولادها يرموا على الراجل دوت البومب في شهر رمضان، يرموا البومب على الراجل والراجل يصرخ، الصوت عمال يخبط جنبه ويصرخ وهم يضحكوا فوق. تخيلوا لما تقول لاولادها يسخروا من راجل كبير في السن، ده حلال ولا حرام؟ طبعا حرام. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول ليس منا من لم يوقر كبيرنا، يعني يحترم كبيرنا الانسان الكبير في السن ده، ويرحم صغيرنا الطفل الصغير، ويعرف لعالمنا حقه. تمام؟ والنبي عليه السلام بيعمم كل ده ويقول لك من لا يرحم لا يرحم. اللي بيقول يا رب ارحمني لازم يرحم كل اللي حواليه. لكن انا لو ما برحمش اللي حواليا ازاي اطلب رحمه ربنا؟ لو انا باذي الحيوانات وباذي الناس وباذي امي وابويا وباذي جيراني وباذي اصدقائي وباذي كل اللي حواليا، اكيد انا كمان مش هترحم. انما لما اكون انا رحيم على قدر الرحمه اللي في قلبي يا حبايبي، على قد ما ربنا بيفتح لنا ابواب الرحمه. ولذلك خدوا بالكم من حاجه، الانسان يعني من ضمن المعاني الجميلة اللي بيؤجر عليها ان النبي صلى الله عليه وسلم موضح لنا انه في كل ذات كبد حرة اجر. يعني ايه؟ في كل كائن من الكائنات اللي في الدنيا بتاكل وبتشرب ولها كبد ولها ليك اجر فيها. يعني انت لو ماشي في الشارع وجبت حاجة كده فيها مية وحطيتها على جنب، جه عصفور شرب منها لك اجر، جه قطة شربت منه لك اجر، جه اعزكم الله كلب شرب منها لك اجر. تخيلوا، عشت فترة في المدينة المنورة وفترة في مكة المكرمة، كنت أشوف ناس كتيرة تعمل يجوا في أماكن معينة وفي الشوارع عامة وفي ميادين ويحطوا أكل كده أو بواقي أكل وجنبيها مية، فيجي الحمام اللي موجود في مكة والمدينة، طبعا ما حدش بيقدر يقرب له لأن يحرم إن حد يأذي الحمام ده، فيجي الحمام حاسس بالأمان فينزل ياكل ويشرب ياكل ويشرب، وساعات تعدي قطط تشرب وساعات يعدي مش عارف يشرب، وكل ده في ميزان حسناتهم، وعارفين ان كل ده من الخيرات اللي ربنا بيأجرهم عليها، فلذلك بيسعى لانه يكرمه مش انه يؤذيه. هي دي المسألة حبايبي، ان احنا عايزين نتعود دايما ان احنا نكون قلوبنا مليانة رحمة. شفنا حد بيأذي كلب صغير نقول له حرام اتق الله، ممكن تخش النار بسبب الكلب ده اعزكم الله. نشوف حد بيأذي قطة صغيرة نقول له اذا كنت هتاخدها تربيها في بيتك ربيها، مش عايز تربيها سيبها ما تأذيهاش. هتستفيد ايه من ان انت تضربها او ان انت تظلمها او ان انت تعورها؟ خلي عندك رحمة عشان ربنا يرحمك. نعلم الناس اللي حوالينا ونوجه الناس اللي حوالينا ونكرمهم. اذكر لكم في عجالة سريعة ليا اخت ربنا يكرمها ويبارك فيها، اخت هدى ربنا يبارك فيها، يوميا يا حبايبي بتطعم اكتر من 150 قطة وكلب يوميا، عاملاهم مشروع حياتها. بقالها على كده من امتى حبايبي؟ من سنة 2000، بقالها 18 سنة كل يوم بتأكلهم الصبح وقبل المغرب، بين العصر والمغرب بتعمل وجبات لمجموعة موجودة هنا ومجموعة موجودة في شارع تاني ومجموعة موجودة على الكورنيش، ثم مجموعة وترجع تاني تأكلهم مرة تانية كلهم، حوالي 150 قطة وكلب. تقول لي لعل وعسى يمكن أخش بيهم الجنة. ربنا يبارك فيكم حبايبي، أنا بحبكم في الله، وبكرة نلتقي إن شاء الله مع قصة جديدة. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بحبكم في الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.